ورغم كل ذلك تجد قول الله عز وجل: والله يريد أن يتوب عليكم. شوف يا اللي بتعصي واللي بتجاهد واللي بتعكابر، بعد كل ده ربنا سبحانه وتعالى لسه بيديك فرصة. يريد الله أن يتوب عليكم. خد فرصة ليلة النصف من شعبان، ليلة فرصة نصف من شعبان، فرصة في العشر أوائل من الحرب، فرصة للعشر من ذي الحجة، فرصة لصيام يوم عرفات. فرص ربنا بيقول لك توب. فرصة، خد فرصة ثانية، خد فرصة ثالثة. وهو للأسف مغير. فبنقول لك طب عندك فرصة بعد 3-4 أيام، شهر اسمه شهر رمضان. الله عز وجل يريد أن يتوب عليك في هذا الشهر. عمل لك كل حاجة لأجل أن تتوب. صفد لك الشياطين، غلق لك أبواب النيران، فتح لك أبواب الجنة، ضاعف لك الأجور، كل شيء. يقول لك يلا توب. استني إيه؟ ما الذي يمنعك في أن تعود إلى الله عز وجل؟ عندك فرصة عظيمة، فرصة شهر رمضان، فرصة 10 أواخر من رمضان، فرصة ليلة القدر، فرص منح. عندك من قام رمضان إيمانا واحتسابا، من صام رمضان إيمانا واحتسابا، من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا. ربنا بيقول لك توب. مستني إيه؟ منتظر إيه لتعود إلى الله عز وجل؟ مستني لما خلاص يجي يصحيك ما تقومش، تبقى نفسك تقوم تستغفر مش قادر. أمك اللي ياما أسأت لها تقول لك قوم يا ابني والله أنا مسامحاك، بس أنت مش قادر خلاص عمرك انتهى. أبوك اللي ياما علت صوتك عليه يقول لك يا ابني والله ده قوم وأنا أعفو عنك، بس عمرك انتهى. الراجل اللي بقاله سنة بيلف عليك عشان ياخد فلوسه اللي عندك وأنت مضمن تقول له طب هقوم وأديك فلوسك بس أنت مش قادر تقوم، هتقول إيه للناس دي؟ مش هتعرف تقول حاجة، انتهى عمرك. فهل أعددت للقاء الله عز وجل؟